अब मैं तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देने जा रहा हूँ फ़ख्रुल क़ुर्रा, उस्तादुल क़ुर्रा, ज़ीनतुल क़ुर्रा जनाब हज़रत क़ारी अब्दुर्रहमान मक्की साहब को मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि अपनी मशहूर आवाज़ से तिलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को ताज़गी बख्शें। तिलावत कलाम पाक फरमा रहे हैं क़ारी अब्दुर्रहमान मक्की साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله. ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم. إن الله فالق الحب والنوى. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله.
ذلكم الله فأنا تؤفكون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم ذلكم الله فأنا تؤفكون. فالق الإصباح فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر ذلك تقدير العزيز العليم. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق
يخرج من بين الصلب والترائب. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. إنه على رجعه لقادر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة